السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم من جديد متابعينا الكرام، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم غنشوفوا الدرس الثالث في الكيمياء اللي هو synthèse des espèces chimiques، تصنيع الأنواع الكيميائية. إذا شفنا من قبل شنو هو النوع الكيميائي، وشفنا كذلك شنو هما les méthodes. إلا كان عندنا واحد النوع الكيميائي نديرو ليه extraction ولا نديرو l'identification ولا séparation. الآن غنشوفو كيفاش نصاوبو واحد النوع الكيميائي. الاهداف ديال الدرس هما هادو: qu'est-ce qu'une synthèse d'espèces chimiques، شناهي la synthèse، بمعنى نعطيو التعريف ديالها، ثم quel est l'intérêt de synthétiser une espèce chimique، يعني علاش تنصاوبو واحد النوع الكيميائي، علاش غادي نصنعوه. comment réaliser une synthèse chimique، كيفاش تنديرو لهاد la synthèse. ثم غادي نشوفو finalement comment peut-on vérifier que le produit synthétisé est identique au produit naturel. حنا صاوبنا واحد النوع الكيميائي، بغينا نعرفو واش هاد النوع بحالو بحال هداك اللي كاين في الطبيعة. مثلا الاكسجين، ثنائي الاكسجين يمكن نصاوبو في المختبر، ولكن واش فعلا هداك ثنائي الاكسجين اللي صاوبنا بحالو بحال هداك اللي كاين في الطبيعة؟ هذا هو المعنى ديال quatrièmement. donc قبل ما نبداو نشوفو واحد المصطلحات، les mots scientifiques اللي مهمين في هاد الدرس هما هادو. قراو الكيمياء الثقيلة la chimie lourde، الكيمياء الدقيقة la chimie fine، et cetera. donc هادو غادي نحتاجوهم في الدرس. إذن la définition: la synthèse d'espèces chimiques est la préparation de cette espèce à partir d'autres espèces chimiques grâce à une transformation chimique. إذا شنو فهمنا؟ باش نصاوبو واحد النوع الكيميائي خصنا نصاوبوه من شي حاجة أخرى، يعني ما يمكنناش نصاوبوه من لا شيء. إذا خصنا نصاوبوه من d'autres espèces chimiques. صافي، مفهومة هادي. هاد d'autres espèces chimiques ممكن تكون كاينه في الطبيعه ونجيبوها من الطبيعه، ولا ممكن تكون مصنوعه اصلا من قبل ونعاودو نصنعو منها شي حاجه اخرى، ولكن grâce à une transformation chimique. خص تكون عندنا transformation chimique. شنو هي transformation chimique؟ transformation chimique مثلا تكون عندي un composé A، واحد الحاجه A تتفاعل لي مع الحاجه B وتعطيونا شي حاجه جديده، تعطيونا un produit qui est C plus D. ماشي بحال transformation physique. transformation physique مثلا هي مثلا الماء تيتحول لنا من الحاله الصلبه للحاله السائله، ولكن شكون هذا؟ شكون هو؟ راه هو الماء، يعني غيبقى نيت الماء سواء كان في حاله صلبه سواء كان في حاله سائله. donc ما مشات حتى حاجه وما جاتش حتى حاجه جديده. ولكن بالنسبه لل transformation chimique خص تكون des composés qui sont disparus، تيمشيو وتيبان لنا حوايج جداد. صافي، مفهومه هادي. donc هادي هي التعريف ديال la synthèse d'espèces chimiques. donc قلنا اذا هادو سميتهم les réactifs، هادو اللي تيتفاعلوا سميتهم des réactifs، وهادو اللي تيبانو سميتهم des produits. اذا قلنا في synthèse خصنا باش نصاوبو واحد espèce chimique خصنا نصاوبوها من شي حاجه اخرى. هذيك الحاجه اللي تنصاوبو منها سميتها des réactifs، وديك الحاجه اللي تنصاوبو سميتها produit. par exemple هاد الزيت هذا باش نصاوبو تنجيبو هاد les espèces chimiques، donc هادو ce sont des réactifs، وهذا اللي حصلنا عليه سميتو c'est un produit. Pourquoi la synthèse chimique؟ يعني علاش تنديرو هاد la synthèse اصلا؟ اول حاجه pour يعني satisfaire la demande. شنو المعنى ديال هادي؟ مثلا الناس تيبغيو مثلا هاد l'engrais هذا، كاين اللي تيبغي les médicaments، كاين اللي تيبغي هاد الكاوتشوك. donc la demande هادي سميتها la demande. الفلاحه مثلا بغاو هاد l'engrais chimique، donc خصنا نصاوبوها ليهم، مفهوم؟ donc pour satisfaire la demande، داكشي اللي خاص في السوق خصو يتصاوب، لان داكشي اللي كاين في الطبيعه اصلا ربما ما كافيش، مفهوم؟ donc ها هي الجمله، هاد الجمله قراوها: produire à moindre coût et en plus grande quantité des espèces chimiques présentes dans la nature. شنو فهمنا من هاد الجمله؟ مثلا هداك الشيء اللي كاين في الطبيعه غالي، تتلقى واحد المواد طبيعيه غاليين بزاف، وبالتالي باش يكونوا رخاص خصهم يكونوا موجودين في الحوانت، يتباعوا في الحوانت، وبالتالي خصهم يتصنعوا باش يتباعوا في الحوانت، وبالتالي غادي يوليو moindre coût، بمعنى غيكونوا رخاص ويكونوا كتار. ولكن الا كانت واحد الحاجه كاينه غير في الطبيعه، تنجيبوها من الطبيعه، donc غتلقاها غير عند واحد الفلاح ولا جوج، وبالتالي غيدخلوها للسوق يدخلوها غاليه. وملي تتكون تصنع وتكون موجودة في ال marché، donc تولي رخيصة شيئا ما. Puis quatrièmement ou bien troisièmement, permettre des progrès dans le domaine de la santé et de l'alimentation. اذا في هذا التصنيع هذا تعطينا واحد التطور في المجال ديال الصحه، تنصنعوا الفيتامينات، تنصنعوا بزاف الحوايج. Produire des substances n'existent pas dans la nature. تقدر تكون شي حاجة ما كايناش في الطبيعه، ولكن بفضل التصنيع يقدر نصاوبوا هاد الحاجه، مثلا بحال النيلون مثلا، ولا هاد المحلول ديال l'ammoniac ما كاينش حتى هو في الطبيعة ونقدروا نصاوبوه. اذا كخلاصه، اذا طلب منك باش تعطي pourquoi la synthèse d'espèces chimiques، غتكتب هادي مثلا la synthèse pour satisfaire la demande، وكتب هادي كلها، ثم كتب هادي، وكتب هادي كذلك. Donc عطي غير ربعة، غيحسب لك النقطة هي هادي. Les activités de la chimie de synthèse، شنو هما les activités؟ زعما هاد ال chimie de synthèse غادي نقسموها، ال chimie de synthèse غنقسموها لجوج ديال les types. كاينه واحد la chimie سميتها la chimie fine. شنو هي la chimie fine؟ Synthèse des substances plus complexes en faible quantité et à coût élevé. هذه هي la chimie fine. المعنى ديالها، هاد la chimie تتخصص باش تصاوب لينا واحد les substances، واحد المواد اللي هما complexes، جد معقده، صعيبة باش تصايب، en faible quantité. بما انها صعيبة راه ما غيصاوبوش بزاف، لان تتطلب الوقت وتتطلب يعني تعقيد، donc تطلب واحد اخصائيين اللي هما كبار بزاف في المجال، donc غيصاوبو غير واحد quantité ضعيفه، وهاد الا كانت قليله هذيك ال quantité donc غتكون غاليه. هذا هو المعنى ديالها. مثلا بحال هاد الادوية هادو، بحال ال vanilline et cetera. وكاينه العكس ديالها، واحد la chimie سميتها la chimie lourde. La chimie lourde بمعنى بالعربية الثقيله، وهذه بالعربية الكيمياء الدقيقه، غادي تلقاوها في دوك les mots scientifiques اللي عطينا في الاول. La chimie lourde، lourde زعما ماشي تنصاوبو شي des espèces chimiques اللي هما ثقال، لا، غير المعنى ديالها. شنو هو المعنى؟ نفهمو العكس ديال الاولى. Synthèse à partir de matières premières simples des produits en grande quantité، le coût، عفوا، à faible coût. Donc هنايا شنو فهمنا؟ شي حاجة كاينه عندنا اصلا تنعاودو نصوبو منها حاجة اخرى en grande quantité، تنكثرو منها، وبالتالي الا كانت كثيرة بزاف تتولي رخيصه، بحال الصودا، بحال حمض الكلوريديك اللي هما القاطع رخاص، يعني موجودين. دابا شنو هما les étapes باش نديرو synthèse؟ خصنا les étapes باش نديرو هاد زعما التصنيع هذا، خصنا واحد المراحل. شنو هما هاد المراحل؟ كاينين trois étapes essentielles. L'étape الاولى شنو هي؟ La transformation des réactifs en produit. حنا جبنا هاد الحاجة وجبنا حاجة اخرى وبغينا نخلطوهم باش نصاوبو منهم واحد produit chimique، واحد l'espèce chimique. Donc هذه العملية سميتها transformation des réactifs en produit. باش نديرو هاد القضية خصنا واحد mode opératoire. شنو هو mode opératoire؟ زعما دوك ال matériel اللي تنحتاجو كيفاش غادي نديرو، هذا هو mode opératoire بالضبط. تنديرو واحد التقنية سميتها chauffage à reflux. Chauffage à reflux بمعنى تسخين بالارتداد. حنا غنشرحو كل حاجة شنو تتعني. Chauffage à reflux هو هذا ال schéma ديالو هو هذا. من تتشوف هاد ال schéma هذا سميتو chauffage à reflux، وفي الحقيقة الرسم ديالو غير داير بحال الشكل هذا، ولكن هو في الحقيقة هكا داير. ملي غتوصلوا هاد الدرس غادي ديروا تجربه في القسم الا عندكم matériel من طبيعة الحال، sinon راه غادي تشوفوا غير l'animation بحال مع الشكل هذا. اجيو دابا نشرحوا ال première étape. Première étape قلنا هي la transformation des réactifs en produit. شرحوا وحده وحده. Donc هادشي ما تنحتاجوه ضروري. شنو فيه؟ فيه واحد support élévateur، هاد ال volant هذا تندوروه، يمكننا نطلعو هاد الشكل هذا الفوق ولا نهبطوه، صافي ماشي مشكل. Mélange réactionnel، مثلا بغينا نصاوبو الصابون، الصابون بغينا نصاوبوه، تنصاوبوه من الزيت، تنصاوبوه من واحد الكحول، وهذا تنجيبو دوك المواد باش تنصاوبو الصابون. باش ما نسبقوش الاحداث، لان عندي هاد الفقرة غادي نهضر عليها، donc غنجيبو داكشي باش غنصاوبو الصابون نحطوه هنايا، هذا سميتو بالون، صافي. وكاين هنا ال chauffe-ballon. Chauffe-ballon بمعنى تيسخن لينا هاد البالون. اذا شنو درنا هنا؟ C'est un mélange réactionnel، داكشي اللي غيتفاعل. صافي، داكشي اللي بغينا نصاوبو منو شي حاجة اخرى، donc غنديروهم هنايا. صافي، مزيان. وهنا كاين c'est un réfrigérant. Réfrigérant هو المبرد، تيبرد لينا هادشي. كيفاش تيبرد؟ كاين هنا واحد ال tuyau تندخلو منو الماء البارد، تندخلوه من هنا l'entrée d'eau froide، وهنا la sortie d'eau tiède، يعني تيدخل الماء البارد، تيبقى مسركل هنايا في الجوانب ديال هذا، في الاخر تيخرج. علاش ما ندخلوش من الفوق ويخرج من التحت؟ حيت دغيا غادي ينزل، وهنا تيتعطل شوية حتى يبرد لينا هاد القضية اللي كاينه هنا، هادشي اللي كاين هنا. Donc حنا غنشرحو واحد واحد. اذا شنو تنديرو؟ تنديرو داك ال mélange réactionnel هنا وتنطلقو ال chauffe-ballon باش يسخن. Donc تيبقى داك ال mélange، كاين واحد التفاعل كيميائي هنا، وفي نفس الوقت تيسخن. مع داك التسخين غيطلع واحد البخار، داك البخار تيطلع في هاد المبرد، والماء كاين في الجوانب الداخلية ديال المبرد. بالزربه داك الماء غادي يولي يرجع من الحالة الغازية للحالة السائله، ويبقى يطيح تاني قطرة قطره، يعني داكشي اللي تيطلع تيعاود يرجع. صافي، مزيان. Donc شنو الدور ديال ال réfrigérant؟ Condense les vapeurs qui s'échappent du mélange. هذاك البخار اللي تيطلع دغيا تيبردو هاد المبرد، حيت الماء كاين على برا ديالو، donc دغيا تيبرد. وملي تيبرد داك البخار تيولي يرجع للحالة السائلة ويبقى يهبط قطرة قطرة هنايا، دقه دقه. كاين شوفاج. بعض المرات تيسولك في التمرين pourquoi le chauffage فهاد synthèse d'espèces chimiques. Chauffage, tout simplement pour accélérer la réaction chimique entre les deux réactifs، لان الا خلينا التجربة ممكن تستغرق لينا واحد نص النهار. حنا بغينا نقضيو الغرض بالزربه، وبالتالي تنسخنو باش نسرعو التفاعل. وهنايا في الداخل، قبل ما نديرو التجربه، تنديرو في هذا البالون هذا، قبل ما ندخلو هذا المبرد، قبل ما نسدو زعما البالون، تنديرو des pierres ponces، grains de pierre ponce، واحد الحجيرات صغار. ها هو الشكل ديالهم، هذا كيتباع في الحانوت، هذاك باش تيحكوا القدم. Donc ديك الحجرة دايرة بحال الشكل فيها شي ثقوب، تيهرسوها، يعني طراف صغار، حبيبات صغار، تيديروهم في الداخل. علاش؟ ملي تنسخن هنايا غير تيبدا الماء يغلي، تيتحركوا دوك الحجيرات بالزربه بواحد السرعة كبيره. اذا شنو تيديروا؟ حنا ما كاينش كيفاش ندخلو شي حاجه، شي حديده ولا شي باش نخلطو داك ال mélange، ما كاينش كيفاش نحركوه، نبقاو نحركوه بحال تنصايبو الحريره، لا. Donc حيت هنا مسدود، وبالتالي دوك الحجرات تيبقاو يتحركوا بسرعه، وهما تيحركوا لنا داك الخليط وتي تي تيوزعوا الحرارة بالتساوي، يعني ما تكونش واحد البلاصة سخونة وحده لا. وحاجه اخرى، تيكون واحد الفقاعات في داك الطبخور، تيكونوا لداخل ديال هنايا بالجوانب الداخليه، تيقضيو عليهم هاد الحجيرات هادو. صافي، تيهرسوهم ملي كيتسركلو هنايا بسرعه، تيهرسوهم. Donc بالفرنسي réguler l'ébullition et homogénéiser le mélange، يعني تيريغلو لنا هاد l'ébullition، الغليان، و تي homogénéiser، بمعنى تيخلطو داك ال mélange. ثم chauffage à reflux. علاش هاد السمية ديال à reflux؟ علاش؟ لان داكشي اللي تيطلع تيعاود يهبط، يعني حتى حاجة ما تضيع. Donc il permet d'éviter la perte des réactifs ou de produits. Donc حنا بعد ما درنا مثلا هاد التجربه، كاين عندنا واحد التفاعل هنا، تنخليو هادشي يسخن يسخن واحد شويه، واحد 20 دقيقة مثلا، تنطفيو هاد ال chauffe-ballon، تنحيدو هاد البالون هذا. احنا حيدناه ولكن مازال ما لقيناش النتيجه. حتى ملي تنحيدو داك البالون، في واحد ال mélange، واحد des produits de la réaction، ولكن حنا بغينا غير واحد. صافي، بغينا غير واحد l'espèce، وهذيك l'espèce كاينه ضمن هاد les produits اللي كاينين هنا. Donc خصنا نديرو لها l'extraction، خصنا نخرجوها. و l'extraction تنديروها يا اما par solvant ولا par hydrodistillation. شوفوا الدرس الاخر، يعني هذه ما غاديش نهضروا عليها، راكم عارفين، يا اما نديرو par solvant ولا par hydrodistillation ولا par filtration. صافي، مزيان. اذا داك ال mélange اللي تنحصلوا عليه في الاخر فيه واحد ال produit chimique، ولكن هذاك اللي بغينا، donc خصنا نديرو له extraction، خصنا نخرجوه. كاخر مرحلة في مراحل ديال la synthèse هي l'identification des produits obtenus. اذا بعد ما نديرو l'extraction ديال هذاك ال produit، ديال داك l'espèce chimique اللي صاوبنا، نتاكدو دابا واش vrai، ياك ما ناقصه فيه شي حاجه. نعطيكم مثال، الا كنا صوبنا الاكسجين، خصنا نتاكدو داك الاكسجين اللي صوبنا واش فعلا هو الاكسجين نيت ولا شي حاجة اخرى، ولا غير شي غاز تيشبه الاكسجين. مثلا نعطي واحد المثال، الا كنا صوبنا الماء، هو l'espèce chimique اللي صوبنا، الماء الخالص، بغينا نتاكدو واش فعلا هذاك هو الماء. ولا غير شي سائل اخر تيشبه الماء. هذه هي المرحلة ديال l'identification. اذا شنو غنديرو؟ يا اما غنشوفو les caractéristiques physiques. شنو هما هاد les caractéristiques physiques؟ La température de changement d'état. حنا عارفين هذاك الماء اللي كان عندنا اصلا، اللي كاين اصلا في الطبيعه، راه تيتبخر في 100 درجه. نشوفو هذاك اللي صاوبنا، نديرو حتى هو، نغليوه ونشوفو واش غيتبخر في 100 درجه. الا كان تبخر في 100 درجه تبارك الله، ما كانش راه ماشي هو الماء اللي صاوبنا. ولا نشوفو la densité، ولا نشوفو la masse volumique. هذا غير مثال. ما كانوش عندنا، صوبنا شي espèce chimique وحنا ما عارفينش هاد les caractéristiques physiques، تنديرو تقنية ديال la chromatographie par couche mince. تنجيبو واحد l'espèce chimique اللي بحال هذيك اللي صوبنا. مثلا كنا صوبنا، نعطيو مثال، كنا صوبنا مثلا l'oxygène، يعني نمشيو نجيبو واحد قرعه ديال الاكسجين تتباع في ال pharmacie، ونجيبو منها واحد قطرة باش نديرو la CCM مع داك الاكسجين اللي صوبنا. اذا هادشي اللي كاين. شوفوا واحد الامثلة باش تفهموا اكثر. اذا كاين المثال الاول هو synthèse d'un savon، زعما كيفاش تصاوبوا الصابون، سميتها saponification. اذا بالنسبة للدرس، الاستاذ ديالكم يا اما غيدير معكم هاد التجربة هادي ولا غيدير معكم التجربة الثانية اللي غنديرو دابا. اذا باش نصاوبوا الصابون، donc باش نصنعوا الصابون خصنا trois étapes. شنو هما trois étapes؟ خصنا نديرو étape الاولى، شنو هي؟ Réaction chimique. Réaction chimique، donc الا بغينا نديرو réaction chimique كنحتاجو واحد البالون، ها هو ال ballon. Donc اش غنجيبو؟ غنجيبو 10 مليلتر ديال الزيت، زيت ديال زيت الزيتون، ونجيبو 20 مليلتر ديال l'éthanol. L'éthanol هو واحد الكحول تيتباع في ال pharmacie. ونجيبو 20 مليلتر ديال الهيدروكسيد الصوديوم. صافي، هيدروكسيد الصوديوم هو الصودا، محلول الصودا. كاين محلول الصودا وكاينين اقراص ديال الصودا، يعني يمكن تجيبو سائل وتخلطو مع الماء، ويمكن تجيبو نيشان تيتباع حتى هو. اذا هنا 10 مليلتر، 20 مليلتر، غير تجربه، راه ممكن دير اكثر، ممكن دير على حسب الكمية ديال الصابون اللي بغيتي تصاوب، ولكن التجربة اللي تتنجح هي هذه: 10، 20، 20. صافي، مزيان. تنخلطو هادشي كامل ونخويو في البالون. من بعد شنو تنديرو؟ تنزيدو quelques grains de pierre ponce. شرحنا قبيلة شنو الدور ديالها. حنا خوينا داكشي في البالون، هو هذا البالون، وتنزيدو واحد الحجيرات ديال pierre ponce. علاش؟ باش ملي يبدا داك الخليط يسخن، هادوك الحجيرات يبقاو يتحركوا ويخلطوا لنا داك الخليط. صافي، مزيان. Ensuite on place le ballon dans un chauffe-ballon. هذاك البالون هذا اللي خلطنا فيه، غير الصور الدراري، ماشي هادي هي هذيك اللي كاينه في التجربه، غير الصور، غير باش تعرفوا. البالون ها هو، تنديرو في chauffe-ballon، هو chauffe-ballon، وتندخلو داك الانبوب، داك المبرد من الفوق، وتنسدو هادشي بالفولونات ديالو. Donc تنحصلو على واحد ال schéma. هذا c'est un montage de chauffage à reflux. ممكن يكون رسم ليك هذا في الفرض، يكون هذا مرسوم ويقول لك سمي لي هاد ال schéma، غتقول لك c'est un montage de chauffage à reflux. Donc شنو كاين هنا؟ كاين الزيت وكاين الصودا وكاين داك الكحول، خلطناهم هنا وزدنا عليهم واحد الحجيرات ديال les pierres ponces. صافي، مزيان. شنو غنديرو دابا؟ غادي نديماريو هذا، غادي نشعلو هاد ال bouton ديال ال chauffe-ballon. شنو غيدير؟ غيعطي الحراره، donc شي شوية غيبقى هادشي يغلي، donc غيبقى يغلي وغادي يعطينا واحد البخار. وما نساوش ندخلو الماء. اذا هنا الماء، كندخلو من هنا الماء باش يخرج من هنا. Donc علاش؟ شنو الدور ديال داك الماء؟ باش يبرد لينا هاد الجوانب الداخليه، داك البخار اللي طلع دغيا يتكاتف ويبقى يرجع. صافي، تيبقى داكشي يرجع، ما تيضيع والو، لان هذا c'est un montage de chauffage à reflux. À reflux يعني il évite la perte des produits de réactifs، حتى حاجة ما تضيع. صافي، مزيان. تنخليو هادشي شحال؟ المدة ديال 20 minutes. استاذ، علاش 20 minutes ماشي 30؟ هادشي تجربه دارت، صافي، غير تجربه دارت، يعني الناس اللي داروها راه عطاو 20 minutes. ملي غادي تسالي 20 minutes، اش غنديرو؟ غنطفيو هاد ال chauffe-ballon. صافي، نطفيوه، يعني ما عندنا ما نديرو به. وغادي نهبطو هادشي هذا، غادي نهبطو هادي ونحطوه في الجناب ونخليوه شي شوية حتى يبرد. استاذ، باش غتعرفو برد؟ راه باينه، غادي تقيس هاد البالون، الا كان برد صافي راه برد. ملي غادي يبرد غتخوي chlorure de sodium. Chlorure de sodium شنو هو؟ Chlorure de sodium تقدر تزيد غير الملحة في الكاس وتخلطها مع الماء، راه داك هو chlorure الصوديوم. صافي، تقدر ولا تقدر تشري قرعه فيها chlorure الصوديوم. علاش غنزيدو هاد chlorure الصوديوم؟ تنزيدو chlorure الصوديوم الشباب، علاش؟ لان le savon. Et insoluble dans l'eau salée. صافي، يعني الصابون ما تيتخلطش مع يعني شي حاجة مالحه. Donc ملي غادي نخويو الصابون ونزيدو عليه داك الماء المالح، شنو غيطرا؟ غادي يتعزل كل واحد بوحدو. ها هو الماء وغادي نزيدو شوية الملح ونخويوهم هنايا، donc غيبان لنا الصابون معزول. صافي، ويبقى معاه شي شوية د الماء ونخويو داك الماء هنا، وداك الماء سميتو glycérine، donc ماشي شغلنا فيه، ماشي مهم. Donc يبقى لنا الصابون هنا. صافي، كنجيبو الصابون ونمشيو نغسلو يدينا بالصحة والراحة. ندوز دابا l'exemple رقم 2، synthèse de l'acétate de linalyle. هاد l'acétate de linalyle كيكون تقريبا في les parfums، ماشي مشكل باش تعرفوه. المهم هو اننا كيفاش نصنعوه. غالبا الاستاذ ديالكم غيخدم معكم الدرس بهذا. Donc باش نصاوبو هذا تا هو خصنا واحد mode opératoire. صافي، هذا معروف، montage de chauffage à reflux. هو شنو غنجيبو؟ غنجيبو 5 مليلتر ديال l'alcool، واحد l'alcool سميتو linalol، سميتو linalol، الصيغة ديالو هي هذه. ونجيبو ثلاثة، ماشي ثلاثة بالضبط، ربعة ولا خمسة ولا ثمانية، المهم داكشي اللي جبتي وديرو هنايا 10 grammes de pervenche، وتجيب 10 مليلتر ديال l'anhydride acétique، تا هو واحد l'anhydride acétique، واحد المحلول. ماشي مهم باش تعرفو هادو الدراري، غير هادشي راه تعطاك انت في التجربة، بحال هاد الهضرة هادي تتعطى. صافي، الا سولك غيسولك على شي شنو الدور ديال هذا، شنو الدور ديال هذا، شنو هي l'étape الثانيه. فهم شنو غنديرو؟ boucher le ballon. غنشرحو هادشي بلا ما نبقاو نعاودو في الكتابه. اذا ملي غتخوي هادشي كامل في البالون، غادي تسدو، يعني تسد ال bouchon ديالو وتبقى تحركو شي شويه، ومن بعد دير سميتو، دير هاد المبرد من الفوق. صافي، وتحطو فوق ال chauffe-ballon و démarrer باش انه، وما نساوش ندخلو الماء ال tiède، الماء البارد، ندخلوه من هنايا باش يخرج من هنا. Donc on obtient l'acétate de linalyle. ملي غيسالي التفاعل ديالنا، هذا التفاعل هذا ملي تيتفاعل l'alcool، هاد l'alcool هذا مع هذا، تيعطيونا هادو، تعطيونا l'acétate de linalyle، تعطينا معاه l'acide acétique، يعني تعطينا جوج ديال les réactifs. حنا شنو بغينا؟ بغينا غير هذا. صافي، التفاعل هو هذا، linalol تتفاعل مع anhydride acétique تعطينا acétate de linalyle، هو اللي تنقلبو عليه، اللي بغينا نصاوبو. ولكن المشكل هو تيخرج معاه واحد l'acide acétique. اذا شنو الهدف ديالنا من بعد؟ خصنا نقضيو على هذا، نحيدو باش يبقى لنا غير acétate de linalyle. وهنا غادي يجي الدور ديال، اذا هاد الهضرة كلها غادي نعاود نشرحها. Arrêter le chauffage، غادي نطفيو هذا ال chauffe-ballon، retirer le chauffe-ballon. هادو المراحل، غادي نحيدو هاد ال chauffe-ballon ولا نحيدو ال ballon. Introduire par le sommet de la colonne réfrigérant. هاد la réfrigérant، واحد القضية اللي نسيناها، ملي تنكونو نديرو هاد التفاعلات مرة مره، شوفوا واحد ال bouchon، هاد l'extrémité ديال ال réfrigérant، واحد ال bouchon نبقاو نحيدوه مرة مره. يقدر يقول لك علاش، ولا تيقول لك نخليوها مفتوحه، pourquoi on laisse l'extrémité de réfrigérant ouverte؟ بعض المرات تطرح هذا سؤال، غتقول له pour éviter la surpression، la surpression، بمعنى باش ما ينفجرش لينا هادشي. هذا هو الدور. صافي، مزيان. Donc غادي نطفيو الى اخره. اشنو غنديرو؟ تنزيدو شوية د الماء هنايا، تندخلو الماء من هنا. صافي، تنخويو الماء من الفوق شي 25 مليلتر. علاش الشباب؟ Pour rincer، rincer هو يغسل، يغسل لينا هاد الجوانب ديال هادشي الفوق، هذاك البخار كامل اللي باقي هنا، باش يغسلوه ويهبطوه هنايا. Et détruire par hydrolyse. الماء ملي تيتزاد على l'anhydride acétique تدير لنا واحد العملية سميتها الحلمأة. صافي، نتوما ماشي مشكل، حتى الباك كتعرفوا شنو هي الحلمأة. المهم غير هو اذا سولك مثلا علاش نزيدو الماء، pour détruire par hydrolyse l'excès de l'anhydride acétique. L'excès هو الفائض، حيت غادي يبان لنا واحد كثرة ديال l'acide acétique هنا. حنا بغينا راه غير acétate de linalyle ومخلط معاه هذاك، donc خصنا نزيدو شوية ديال الماء باش ينقص لينا شي شوية ديال l'acide acétique. دابا غتجي المرحلة ديال l'extraction. تنهزو داكشي كامل، تنخويوه، داكشي اللي كاين في البالون تنخويوه في l'ampoule à décanter. غتبان لينا داك la phase aqueuse، la phase organique طالعه الفوق، و la phase اللي فيها الماء هابطة لتحت. علاش هادي الفوق وهادي لتحت؟ على حساب الكثافه، ويقدر تكون هادي الفوق وهادي لتحت على حساب التمرين. غير هنايا غتكون la phase aqueuse هي اللي لتحت و la phase organique هي اللي الفوق. شنو غنديرو؟ غنحلو هذا الروبيني هذا، غادي يهبط الماء، يبقى يهبط يهبط يهبط، غير يسالي الماء نسد. صافي، مزيان. Donc شنو بقى لي؟ بقى لي الفوق هنا، بقى لي غير la phase organique اللي فيها acide acétique وفيها l'acétate de linalyle اللي بغينا نصنعو. صافي، مزيان. نجيب واحد كاس اخر ونخويو فيها داكشي اللي بقى لنا الفوق. اذا شنو بقى لنا؟ Acétate de linalyle و l'acide acétique، la phase organique. صافي، donc شنو غنديرو؟ هاد l'acide acétique باش نقضيو عليه تماما، ما يبقى والو، تنزيدو une solution سميتها hydrogénocarbonate de sodium. نتوما ماشي مهم باش تعرفوا شنو هي، غير هي تنزيدوها. صافي، مفهوم؟ باش تقضي لنا على l'acide acétique. Donc ملي نزيدوها، شنو يبقى لنا هنا؟ يبقى لنا acétate de linalyle. تنزيد واحد الماده باش نشفوه، باش ينشف شي شويه، سميتها chlorure de calcium anhydre، المميع. ماشي مهم في هذه، علاش يعني زربت عليها شي شويه؟ لان ماشي مهم. المهم اننا تنزيدو هاد hydrogénocarbonate de sodium باش نقضيو على l'acide acétique اللي بقى لنا، ويبقى لنا هنا acétate de linalyle. ولكن هادشي هذا اللي صوبنا، واش فعلا هو acétate de linalyle؟ Donc خصها تجي المرحله الثالثه اللي هي identification. اذا identification، شنو غنديرو؟ Après l'extraction du produit, il faut caractériser grâce à ses propriétés physiques. إذا كنا عارفين les propriétés physiques ديال l'acétate de linalyle اللي كاين في المختبر مصنوع déjà، راه مزيان تبارك الله. Sinon غنديرو، يعني نقدرو نديرو CCM، la chromatographie par couches minces. واش مفهوم؟ الا كنا عارفين، جبنا واحد l'acétate de linalyle وعارفين les propriétés، les caractéristiques ديالو، تبارك الله مزيان. غادي غير نقارنو هادشي اللي كاين هنا، les propriétés ديال هذا وهداك اللي كاين في المختبر اللي مصنوع déjà. Sinon غنديرو caractérisation par CCM. وشنو غنديرو؟ نزيدو هذاك l'acétate de linalyle، صافي، اللي صوبنا، لا واحد اخر غنجيبوه من المختبر، واحد معروف كاين في المختبر. صافي، تنجيبو ونجيبو الصفيحه ديال الكروماتوغرافي ونديرو واحد قطره من هذاك اللي كاين في المختبر، نديرو قطره هنايا. وديك la phase organique، داكشي اللي حنا صوبناه، ما عرفناش واش فعلا هو l'acétate de linalyle، نجيبو حتى هو، نجيبو قطره منه نديروها هنايا. صافي، تنلاحظو donc l'acétate de linalyle، l'acétate راه هو بوحدو، طلع واحد النقيطه هنا. وغادي نشوف la phase organique، حتى هي فيها واحد النقطه طلعت هنا. Donc شنو غنستنتجو؟ غادي نستنتجو باللي هاد la phase organique اللي صوبنا راه فعلا فيها l'acétate de linalyle، ولكن المشكل هو فيها واحد الحاجه اخرى ما عرفناش شنو هي هاد الحاجه اللي هي، ماشي مهم. اذا حنا دابا تاكدنا باللي راه صوبنا فعلا l'acétate de linalyle. Le mélange synthétisé، داك ال mélange اللي صوبنا، contient l'acétate de linalyle. علاش؟ Car il y a une tache de dépôt هادي de phase organique، هي la phase organique، une tache de dépôt de phase organique qui a la même hauteur que l'acétate de linalyle pur. صافي، مزيان. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا هاد la vidéo، ودائما بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. بالنسبه لل correction ديال ال devoir، راه بديت فيها، نساليها ونباسي عليكم. وفقكم الله والى حلقه مقبله. وما تنساوش دائما تشوفوا ال description ديال الفيديو، تنحط فيها يعني كل ما هو جديد. وبالتوفيق لكم. I ain't doing it for murder. Oh, pay attention, Mr. Officer. Never gonna catch me, you're never gonna catch me.